طيب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اللواء لايفات أحمد كسل المتمرد على ساسة وقادة الجيش الفاسدين وفلول الكيزان مؤسس التحالف اللا إرادي. أقسم بالله كتمت، قسما بالله كتمت. يا جماعة هوي، جدعوا المقطع ده بقدر ما تقدروا وعملوا متابعة في الصفحة دي. أقسم بالله كتمت، أقسم بالله كتمت. أنا عندي فيديوهات برفع عليكم عديل. الناس قالوا يا جماعة نحن موضوع بتاعت الجزيرة وما أدراك ما الجزيرة، وفيديو أنا برفعه لكم من ناس مثقفين جدا، وحتى اتبنوا الفكرة برضه، في ناس كثير اتبنوا الفكرة. حرفع لكم الفيديو، راجل مثقف جدا، والراجل ده ان شاء الله انا هديه رقم تلفوني واتواصل معاه ان شاء الله. رقم تلفوني 0033 605 86 12 76. ان شاء الله الزول ده يتواصل معي. قال يا اخي كيكل جاء في ودراوة، والان في مشاكل كبيرة جدا بعد كيكل جا وهرب. وقال يا اخي نحن والله بالطريقة دي اديناكم اسبوع يا البرهان، والله بالنص انا برفع عليكم بعدين. قال يا عديل نعرف الجزيرة دي اتحررت، يعني انضم للتحالف اللا ارادي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. كتمت، اقسم بالله كتمت، قسما بالله كتمت. الناس تسمع التحالف اللا ارادي بعد ده، كل الناس تحالف مع التحالف اللا ارادي. الرحمة والمغفرة للشهداء وعاجل الشفاء للجرحى وعودة حميدة للمفقودين. اللواء لايفات أحمد كسل المتمرد على ساسة وقادة الجيش الفاسدين وفلول الكيزان رئيس جمهورية نفسي. الساعة 7، 7 بالضبط بتوقيت فرنسا، 7 بتوقيت فرنسا، 8 بتوقيت السودان، 9 بتوقيت السعودية. الناس تلقى كثير يا جماعة، وشيروا المقطع ده live مباشر الساعة 9 بتوقيت السعودية، 8 بتوقيت السودان، 7 بتوقيت فرنسا. الناس يا جماعة تلقى كثير الليلة، أقسم بالله شغلة كتمت، والله العظيم كتمت. البرهان تسقط تسقط يا برهان، يسقط يسقط يا البرهان يسقط. الله العظيم شغلة انتهت خلاص، الحمد لله.